يا خو قولي، est-ce que عندك ال courage تعيط لعجوز يماك دوكا بالتليفون وتقولها نحبك؟ Bien sûr, bien sûr. هيا روح ريقل، الله يربح، ديروا haut-parleur. بصح كاينه حاجه، ما تقولهاش حبسوني وقالوا لي عيط لعجوز يماك قولها نحبك. انا حاب تجي spontanée، تسمى قولها direct نحبك. ما كاينش كاع problème حبيبي. هيا مريقله. لازم haut-parleur؟ Bien sûr، قرب برك تليفون ال micro. Oui, allô allô allô، وراي لاباس bien؟ ماما ماش معاك؟ الو، واني اسحاق فوتالي، vas-y. Allô، وا ماما، كي راكي؟ لاباس؟ Ça va، الحمد لله، والله لا غاية. كي bien؟ شو كديري؟ ها هي bien. شنو بغيت نقول لك ماما؟ تسمع فيا؟ بغيت نقول لك نبغيك. لا لا، عيطت لك باه نقول لك برك. والله ما عندي حاجة كاع، لا والله ما عندي حاجه. ماكي على ما نقولكش نبغيك؟ لا، غير بانت لي عيطت لك قلت لك نبغيك. ربي يحفظك. امين امين. المهم كي مليحة ما؟ الحمد لله، وان شاء الله يسهل لك امورك ان شاء الله ويسعد قلبك ان شاء الله. امين امين. هيا صحيتي ماما، take care. صحة، ميرسي، صحة يونس، انا نبغيك. بارك الله فيك، الله يبارك، ربي يخلي لك الميمه ان شاء الله، ربي يحفظها لك ان شاء الله. شكرا جزيلا، صحيت.